مرحبا في كيمن وفليكسي. وخلفنا في هذه الغابة هي ماشا وصديقها مايتا الثالث، وبالتالي نحن الآن في هذا الغابة أيضا لأننا نريد البحث عنهم اليوم. لقد طلبتم ذلك بالفعل، أن نرى ماشا والدب أي جيرانها وصديقها. أنتم لن تبحثون وتجدون كما رغبتم أصدقاء. المشكلة فقط هي أن الغابة طبعا ضخمة، وأنتم ترونها يا أصدقاء، إنها تثلج يا أصدقاء. الغابة ضخمة لكني لا أيأس، سوف نذهب معكم. سنبدأ البحث الآن. رغم أنه بارد قليلا بلغت الحرارة 4 درجات تحت الصفر، لكننا سنبحث اليوم عن ماشا، أليس كذلك؟ فليكسي أين هي ماشا؟ ماشا بيرلي، نحن هنا. كيفين؟ نريد أن نقدمك لجمهورنا. ماشا أين أنت؟ انظر يا فليكسي، هناك تقاطع، هذه تقاطع يسار يمين مستقيم. أصدقاء هل لديكم فكرة أين يجب أن نذهب؟ هذا التقاطع حقيقي. مرحبا، هناك شيء يا رفاق، هناك شيء. أخي هذا بيت ماشا بالتأكيد، وهذا منزل حقا. أخي هذا لغز، يعني أن ماشا كوخة يجب أن يكون في هذا الاتجاه. هناك أسفل. حسنا يا رفاق، رجل لدينا الدليل الأول، تعالوا معنا، دعونا نشترك. ماشا أين أنت؟ ماشا هل رأيتم ماشا؟ يا رفيق أنت على حق، هذا هو الدليل التالي. الدليل رقم 2. يا إلهي ماشا اخرج، اذهب إلى الغابة. لم أكن أعرف أنها تعيش في الغابة. من المنطقي تماما يا رجل، ماشا والدب يعيشان. نحن في الغابة، لذا نحن في الغابة. لا نحن في الغابة، ولكن هذه هي الغابة الصحيحة. يجب أن نذهب إلى الأسفل من هنا. أنتم تعيشون في مكان خفي بمفردكم. الدب قابل للاستيقاظ وجاهز للذبح. اذهب هناك بعيدا جدا لأسفل، ربما هناك هي كوخة أو منزلها أو شيء ما. هل نذهب حقا هناك؟ هل نذهب حقا اليوم؟ ماشا إذا كنت تريد ثم ترك الإعجاب، اشترك في القناة. ماشا ماذا هناك؟ انظر هناك في الأمام. الأصدقاء مرحبا، هناك علامات مرة أخرى، ولكن هذه المرة هناك سهمين لا يمكنك معرفته. لماذا هناك سهمين هنا؟ انتظر، هل يؤدي هذا إلى منزلها؟ وهذا هو مرحاضهم. في الحمام. تعتقدون أن الحمام يقع خارج المنزل؟ ماذا؟ المنزل هنا والحمام هناك. يبدو أن هذا منطقي. أصدقاء ليس لديهم اتصال بالماء هنا ولا كل شيء في الغابة. في النهاية يجب أن يقوموا بترك الفضلات والبول في الغابة. هذا يبدو جيدا. أنا بحاجة إلى الذهاب إلى الحمام. حقا نعم إلى الحمام، هيا بنا. مرحبا، هل ترى الحمام بالفعل في مكان ما؟ يا إلهي يا رفاق، يا رجل هذا يعمل، كل هذه الألغاز تعمل. شاهدوا هذا هنا حقا فرشاة للمرحاض. يا رجل أيها الرجل، انظر يا رجل، ثم حتى القفازات الإضافية. شاهدوا هذا يا رجل. أصدقائي هذا مخصص خصيصا للناس. رجل هذا حقا المرحاض الحقيقي. أحضر القفازات. أريد البدل. هنا تبديل الذي يجعل المكنسة. نظرة على اللون، إنه مثالي لماشا. رجل إنه لون ماشا. نمزل يا شخص على جناح حجبك تبيع شكل ما مباشرة تصيق جيران. هناك بدي يا شخص تعالوا تبيع شكل ما مباشرة تصيق جيران. ماشا منزلك مرة أخرى في هذا الاتجاه. لقد رأينا ذلك. كانت اليسار تؤدي إلى المنزل والحمام على اليمين. وإذا تاه أحد يعلم أن الحمام هنا، وهنا نعود إلى ماشا أو نصعد مباشرة نحو الدب، يعني أن لا يمكن الذهاب أكثر من ذلك هناك. أصدقاء أنتم هنا، اتركوا إعجابا كبيرا هنا. يا رجال اتركوا إعجابا هنا. يا رجل كلكم تعرفون ماشا. الذين يعرفون ماشا الآن، هل تعرف السلسلة؟ إذا كتبها في التعليقات. لكن يا أصدقاء أنتم ترغبون بشدة أن نقوم بذلك. أود أيضا أن أذهب إلى ماشا. في نهاية الفيديو نذهب ببساطة إلى الدب، أليس كذلك؟ ولكن الآن أولا إلى ماشا. لكن عندك الحق لوزي والناس، كنا للتو هنا في الحمام، ولكن الآن سنذهب إلى البيت. لقد رأيتم لم يكن هناك شيء على الإطلاق، وكما قلت لك هم يقومون هنا في الغابة بدون مرحاض. نعم، أين يجب أن يكون الدب؟ الدب يفعل كل شيء في الغابة على أي حال. هذه ماشا والدب. تعرف ما الخطوة التالية؟ سنذهب مباشرة إلى المنزل. ها هو ماشا يا رجل أصلحها. يا إلهي أنتم ترونه يا رجل، هنا كان المنزل أو هنا المنزل. هنا تعيش، لكن كما ترون لم يعد هناك سهم. هذا يعني أن علينا أن نكون أمام المنزل الآن. ما هذا؟ بستطيع التعامل مع الأمر كله. قم بضرب الصفحة. سقطت. كان هذا مرة منزلها يا ناس، يمكنكم رؤيتها. يا للهول، هذا هو القماش الذي تضعه دائما على رأسها. لديها دائما قطعة قماش على رأسها. آمل أن يكون هذا هو 100% و100، ويجب علي التحقق إذا كانت ماشا تحت هنا. ماشا هل أنت هنا في مكان ما؟ انهارت الرجل هنا. يجب أن يكون هناك ما حدث. لا تكتفي بدون أجرها. هذا يعني أنها تم اختطافها من قبل من؟ بالتأكيد من قبل جارها. ونحن الآن وحيدين حتى في الغابة. نحن الوحيدين الذين يمكنهم مساعدتها. لا يوجد أحد هنا بعيدا. ماس انظر ما الجمال. هو ليس واحدا. علينا أولا أن نخرج من الغابة، لأننا هنا لا نستطيع تشغيل الطائرة بدون طيار. هناك الكثير من الأشجار. أنا خائف. يجب أن نخرج من هنا. يجب علينا بالتأكيد بدء الطائرة بدون طيار، لأننا الوحيدين الذين والدب يحميها، وكلاهما في لقد رأينا الدلائل وبالموازاة مع منزل ماشا اللي لم يعد قائما. يا رجل فيليكس، سأذهب بسرعة إلى الفتحات. حسنا، لماذا؟ سأترك تروني يشمه، ربما يمكنه بعد ذلك أن يلتقط الرائحة. نعم هذه فكرة جيدة، لأن هذا في الواقع قطعة قماش من ماشا. الطائرة بدون طيار تتبع الرائحة الآن. يا رفاق سنبدأ الطائرة بدون طيار الآن، ونأمل أن نجد ماشا حتى نتمكن من إنقاذها أمام الدب الشرير. لقد ذهبنا خصيصا إلى الغابة للبحث عن ماشا، ولكن بعد كل شيء لم نجد شيئا. الإقلاع على الليمون في 3 2 1. هيا بنا.
الطائرة بدون طيار في الهواء الآن، وكما ترون كل شيء مغطى بالثلج، ولكن لدينا مهمة وهي العثور على ماشا وإنقاذها من الدب. يا رفاق، هذا هو السبب في أننا هنا الآن، هنا داخل ومع الطائرة بدون طيار. نحن نبحث عن ماشا والدب، إنه بارد للغاية في الخارج. وأنت تعرف كيف تبدو مارشا؟ وردي الوردي الوردي الوردي. نحن نبحث عن شيء أكثر وردي. لقد وجدنا ذلك. الشيء الوحيد الذي وجدناه من ماشا هو هذا القماش على رأسها. لا أعرف لماذا لا تأخذها معها. هذه هي العلامة التجارية الخاصة بك. نعم بالضبط، لذلك عندي الشك أنها ماسك. قد حدث شيء سيء ولم نجدها في الغابة، لذلك نحن الآن نستخدم الطائرة بدون طيار. تعالوا يبتعد. ترون الغابة في الخلف على اليمين. أين يجب أن نذهب فليكس؟ نستطيع اكتشافهم بسهولة لأن اللون الأبيض والوردي. هذا تباين مثالي يشيرها على الفور إذا كنا نقوم بأنشطة مارشال. كانوا هناك بالضبط في الغابة ولم نجدهم، يعني يجب أن تكون بالقرب من الغابة في الواقع. يا أيها الناس، أنتم ترون هنا حافة الغابة. كنا مباشرة معكم هناك. نذهب الآن مباشرة بجانب الغابة على طول الطريق. ممتاز. أدريكسي هناك في الأسفل. لا، هذه القاع. لديك كوب من الزجاج في الخلف. هل تعتقد أنها قد تكون في الداخل؟ قد يكون هناك بعض الكتلة في الداخل. سنقوم أولا بتحليق الموقف. البناء على اليسار مغطى بالثلج بالكامل. كل ما أراه هو الأبيض. كم هو بارد هنا خارج. ها نرى الدب أو ماشا على الإطلاق. الدب كبير جدا، على الأقل 5 متر، وخصوصا سميكة. هو الجار من ماشا، لكن ماشا لم تكن هناك، وهذه مشكلتي. لقد وجدنا هذا الوغد هناك، رأيتم ذلك. لقد دمرنا المنزل أيضا، أو نعتقد على الأقل أن المنزل تعرض للتدمير، رغم أن الدب عادة يكون لطيفة، ولكن من يدري، ربما انفجر الدب في مرة. انظر، إنه الشتاء، لا يوجد ما يأكل لتناول الطعام. الشتاء قارب على النهاية. استيقظ مع بخار الفحم السميك، بطنه كبير، جائع، لديه بقع، لذلك انزلق في الاتجاه العكسي لأنه جائع. أصبح غاضبا، يمكن أن يكون هذا السبب، وبعد ذلك أخذها. ومن يعلم، ربما هي الآن. يجب أن نجدها. إذا لاحظتم أي شيء فاكتبوه في التعليقات، ودعونا نحصل على الإعجابات من الجميع بالتأكيد. من هنا تحت ترونه على اليمين ماشا، هي فتاة صغيرة تعرف ذلك. من منكم يعرف السلسلة؟ كنت أشاهدهم دائما في السابق، لكن وشو طائرتنا بدون طيار في المنتصف أمام النافذة. فعلا الطائرة بدون طيار لا تطير بهذه القرب. لا يوجدون هنا. نحن نبحث عن ماشا الفتاة الوردية، أو يمكن أيضا القول أن ماشا والدب تم اختطافهما بواسطة شخص ما. صحيح، لأنهم في الأصل جيران وكلاهما كان يتفهم الآخر جيدا. لا نعلم ذلك، هذا فقط تخمين يا أصدقاء، لكنهم لم يجدوا أحدا. لا أحد، سواء ماشا أو الدب. هذا الأمر. ها ماشا الباب. لقد وجدناه أخيرا يا ناس. يا أصدقاء، لقد وجدنا أشياء. أنا أرى في المبنى. يا رفاق، يجب علينا أن نبحث جميع أنحاء المبنى الآن. أنه من الواضح منزلها هو معطم. الطقس في الخارج بارد جدا، كل شيء مغطى بالثلج. أول شيء قامت به هو الدخول إلى البيت لتشعر بالدفء، بغض النظر عن البيت الذي تكون فيه. كانت وحدها، لم يكن هناك أي شخص معها. حسنا، ربما هذا يعني أنها لم تتم اختطافها، ربما ذهبت بمفردها، أو ربما هربت لأنها كانت تتعقب. هذا ممكن أيضا، والآن هي تختبئ في المنزل. بالطبع ربما تمت متابعتها، ربما تكون المباني متصلة فيما بينها. أليس كذلك يوهان؟ هذا بالطبع ممكن. سنطير هناك. هذه هي المرة الأولى التي نطير فيها هناك. ليس لدينا أي فكرة، وكنا مباشرة هناك في الغابة. من الصعب جدا معرفة ما هو مرايا الناس. كل شيء مرآة، كأن هناك شيء غامض في الداخل، كأن الناس لا يريدون أن نرى. بالتأكيد لأنه السر، وكان لدينا حظ غير عادي أننا قابلنا ماشا حقه. لماذا هنا برج به الكثير من الدرج؟ هل تعتقد أنهم في الأعلى؟ ماذا؟ إنهم على البرج. سبحان الله، هذا البرج يبدو هذا مثل منصة مشاهدة، بحيث يمكنك رؤية كل شيء بوضوح، تعرفون من الأعلى. لكنني سأعود مرة أخرى إلى المبنى حيث اكتشفنا ماشا. لحسن الحظ رأينا ماشا هناك، ربما هي في مكان ما. تعال دعنا نرى إذا كان بإمكاننا النظر هناك. أو نعم، هذا أيضا. أخي، هم يغطون كل شيء بالصفائح الفولاذية. النوافذ مغلقة بالصفائح الفولاذية، لا تستطيعون رؤية ما خلفها. الرؤية تساوي الصفر، لا يمكنكم النظر داخلها. شيء عنيف. يا رجل، ليش لا نستطيع النظر إلى الداخل؟ أنا لا أعرف. رجل فيليكسي قوي جدا، لكننا على الطريق الصحيح. رجل، يجب أن يكون هناك ماء في مكان ما. لقد رأوها رجل، ولكنني لا أرى شيئا. انظر هناك، ليس هناك شيء. تم استبدال النوافذ ببساطة بالصلب. الآن هناك أيضا ثلج على الأعلى. الآن ليس عندنا أي طريق مع الطائرة بدون طيار. الأشخاص اللي يعيشون هناك بالتأكيد لا يريدون أن يتم اكتشافهم من قبل أي شخص، لا من جاسوسين كايمن وفليكسي، ولا من أي شخص آخر، من شخص ما. وأنا أيضا لا أعرف لماذا. انتظر، هناك بعض السيارات تقود. حسنا، ماشا لا تزال صغيرة جدا لقيادة السيارة.
سيارة. هناك سياج لا يمكنهم الوصول إليه أيضا. يجب أن تكون في مكان ما في هذه المنطقة. إنها يجب. هذا أيضا قريب من حافة الغابة بالقرب من منزلها. هذه المنازل كلها متطابقة. ماذا لو كانت متصلة؟ هل يجب أن أطير إلى هذا البيت في الأسفل حيث يقف الحاوية؟ أو نعم، هناك أيضا نوافذ جيدة وما إلى ذلك والتي تكون ممتازة للاجئين. هيا، ربما يمكننا الحصول على نظرة. نعم، أنت على حق فيليكس، هنا يمكنك رؤية كل شيء جيدا. اشترك في الواقع. هذا أيضا غير صحيح. نوافذ غامضة يا رفاق. انظروا إلى هذا من بعيد، كانت تبدو واضحة جدا. هذه بالتأكيد بعض الأسرار. انظر، الباب المتدحرج مغلق. الباب المتحرك مغلق تماما. نحن نستطيع فقط النظر حول الجزء. لا أحد، لكن هناك عملاق. ما هذا؟ كلاهما في نفس الوقت. لقد رأيتم ذلك. الدب أخذهم وربطهم. لعنة، من الاصطاد في هذه الأثناء؟ كان ذك، ثم تابعها الدب في المرة الأولى، والمرة الأولى كانت استغاثة. هذا ما يريدون اكتشافه. أنا تعلم أنا بحاجة إلى المساعدة. لهذا السبب الأوراق في الغابة كانت تريد أن يتم العثور عليها. من كاميرون وفليكسي. لأننا نساعد عندما يكون الناس في ورطة، وبالتحديد باستخدام الطائرة بدون طيار. هذا كل شيء يكون منطقيا، لكن نفعلها في المبنى. كل هذه المباني والأنفاق السفلية هي متصلة. وحدث شيء ما مع الدب الذي يكون عادة دائما ودودا، ولكن هذه المرة يطارد ماشا وقد أمسك بها الآن. لقد كانت في يدي. كم هذا مريض، لكن الأهم الآن بالنسبة لنا أين يأخذ الدب. لهذا السبب صعدت الآن. انظروا إلى المنطقة أصدقائي فليكسي. دعونا ننظر معا. لدينا 4 ملايين عين معكم. أين يمكن أن تكون؟ هذه كلها مباني متصلة ببعضها البعض تحت الأرض، يعني عندهم نظام الأنفاق. ماذا؟ ماشا تعيش في هذا الغابة منذ عام 1994، وهذا ميزتها يا أصدقاء. لا في الشارع، وهي تعرف طريقها هناك جيدا. هل تعيش هناك منذ فترة طويلة؟ انظر، هذا يبدو سيئا تماما، كأنها زجاجة غاز ضخمة. أنت تعرف كيف تبدو زجاجات الغاز من الشوايات وما إلى ذلك. ربما يكون هناك شيء من هذا القبيل، لكني أعتقد أنه ليس هناك مكان في الأعلى أن الدب يمكن أن يعيش هناك أم ماذا؟ لا، سنستمر في الطيران أسفل الموقع على الدرج اللولبي. سلم. السلم يبدو جميلا لأنه يدور. انظر سانا، فينا المزيد من هذه الحاويات الزرقاء. ماذا؟ كل شيء أزرق، كل حاوية. نعم، هذه لوني المفضل بالتأكيد. ليس أن بلوي سيخرج الآن، ولكن كل شيء أزرق. وأنا لا أرى أحد هنا. هل ترى؟ أنت تعمل ماذا؟ كل ما أرى هو الثلج يتساقط. الناس، أرى هنا 5 6 حاويات زرقاء. أنا أقلب الطائرة بدون طيار قليلا. هل هناك شيء ما؟ لا أرى شيئا يا رفاق أبدا. هناك ماء. وحدها مرة أخرى. هربت مرة أخرى يا رفاق. نجحت يا إلهي. سأطير الحقائب بعد هذه الحاويات الزرقاء. أين ذهبت؟ أين ذهبت؟ العادت إلى الحاوية الزرقاء. هذا نظام نفق يا رجل. لقد عادوا إلى نظام الأنفاق. وهل تعرف ما الذي لفت انتباهي؟ المرة الأخيرة اللي التقيناها مع الدب كانت أيضا في الحاوية الزرقاء. ربما هذه المخارج، هذه الحاويات الزرقاء هي مداخل ومخارج نظام الأنفاق. قد يكون هناك شيء في كل حاوية زرقاء. هل هذا ما تقصده؟ نعم، لذا يجب أن نبحث عن اللون الأزرق الآن. والأمر المدهش هو أنها كانت وحدها، يعني أنها تحررت، هربت من الدب وركضت بعيدا. ربما هي مداخل صغيرة جدا حيث يمكن فقط لماشا أن تمر، ولا يمكن الورد الكبير المرور. لديك الحق. سأنظر مرة أخرى إلى الحفلة الموسيقية الأولى حيث رأينا الدب مع ماشا. هذا جيد. ربما الدب عالق هناك. قد يكون عالقا في هذه الحاوية، ولذلك كانت ماشا وحدها هناك. يا أصدقاء، دعونا جميعا نترك إعجاب لماشا والدب. يمكنكم رؤيته أدناه. هناك في الخلف الحاويتين الكبيرتين. هناك شاهدنا الحلقات. هذان مدخلان مختلفان. كم عدد الحاويات والأبواب هناك؟ كانوا قد تبعوا اللعنة مرة أخرى هنا، دائما بجانب هذه الحاوية. ما هذا؟ البحر. لماذا هو في هذه الحاوية؟ أنت على حق، الباب أكبر بكثير في هذه الحاوية مقارنة بالأخرى. بالضبط. المدخل الواحد على الأرجح فقط لماشا، والمدخل لم يعد موجودا. فرانك، دعنا نستمر في التفكير واشترك في هذه القناة إذا كنت قد شاهدت حتى هنا. ماذا يخطط الدب؟ هل الدب غاضب الآن أم لا؟ ما يخرج من الغابة بدون سبب، ما يفعل ذيك اختيارية. ماشا تعيش هناك منذ زمن طويل في الكوخ في الغابة. هذه هي القصة كلها. ماشا تنجو دائما. ثم تقتنص الدبة. يبدأ فيها لن يخرج أحد من الغابة بإرادته، يعني أن سيحدث شيء. من الذي فقدناه للتو بسبب البرد؟ نحتاج شيئا للرأس، رأس قبعة وهكذا دواليك. لذلك أبدا يجب أن يكون هناك شيء حدث مع الماء. هذا فقط قطعة كما ترى. لديها شيء لا يزال على. هذا يعني أن الدب قد مزقوا. ربما هذا له. الدب هذا ثقيل جدا. ماذا سنفعل الآن بالآلات؟ نحن ننظر. هنا شيء أزرق. ربما هناك مخرج طوارئ أو مدخل سري. هل تراه؟ أزرق مرة أخرى. معدن مرة أخرى. وكما تعلم
تعلمون الأزرق دائما الأعذار والدخول. نظام الأنفاق كل ما هو معدني أزرق قد يكون مدخلا لهذا النظام الكامل للأنفاق. لكن لا أحد هنا. لا أعرف أين هو. هل لا أحد هنا هذه المرة؟ هم هنا. كنا هنا في الأسفل مرة أخرى. كل شيء أزرق. كل الحاويات الزرقاء هنا على السطح. على السطح هذا أعلى حتى. احذر رجل الكيمن. يا سيدي الكبير يا رجل، هل يجب أن نطير هناك؟ لم نطير أبدا. هذا الارتفاع في الفيديو. ما الذي يحدث الآن حقا؟ ومرة أخرى نوافذ ضبابية لا يريدون منا أن ننظر داخلها، لكن يمكننا أن ننظر إلى السطح أم لا؟ لكنني لا أرى شيئا. هل هذا جيد جدا؟ هو هناك يريد القفز مرة أخرى. يريد أن يقذف الغطاء. لماذا هم فوق السطح؟ أين ذهبوا؟ إذا اعتقد كيف أنقذت ماشا. لقد رأيتم ذلك الرجل. لو لم نكن قد طارنا هناك الآن لكان الدب قد ألقى ماشا من السطح. ماذا فقدنا الآن من السقف؟ 12/6 يجب أن يفعلوا ذلك بالتأكيد. نحن بدون أرض. يجب أن ننقذ ماشا. هم في هذا المبنى، ولكن هذا يعني أننا يجب أن نعود إلى قطعة النبيذ الآن. يجب أن نخرج الآن مرة أخرى في الثلج لإنقاذ ماشا. يا رفاق سنهبط في كوخ الليمون ثم سنذهب مباشرة لإنقاذ ماشا، أليس كذلك؟ نحن نعود الآن، ولكن فورا. هيا بنا هيا بنا يا رفاق، لقد وجدنا ماشا. نعرف أين هي. نحن بحاجة للذهاب لإنقاذها الآن.